الحمد لله رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق تقاته، واعلموا أن الله تعالى قد امتن على البشرية ببعثة محمد صلى الله عليه وسلم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. واعلموا أن الواجب على المسلمين أن يعرفوا حقوق نبيهم صلى الله عليه وسلم الجلية والاقتداء بسنته، فمن أعظم حقوقه عليه الصلاة والسلام الإيمان الصادق به على الدوام. قال تعالى: فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. وقال صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله ويؤمنوا بي وبما جئت به. والإيمان به صلى الله عليه وسلم هو تصديق نبوته والإيقان بعموم رسالته وتصديقه في جميع ما جاء به من عند ربه تعالى إلى جميع بريته. ومن حقوقه صلى الله عليه وسلم طاعته فيما أمر والانتهاء عما نهى عنه وزجر. قال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وقال صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله ومن عصاني فقد عصى الله. وقد جعل الله الهداية في طاعته، فقال عز من قائل: وإن تطيعوه تهتدوا. ومن حقوق النبي صلى الله عليه وسلم على أمته أن يحكموه فيما شجر بينهم في حياته، وأن يتحاكموا إلى سنته بعد وفاته، والرضا بحكمه والذب عن شريعته وهديه. قال تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. وقال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. أيها المصلون، ومن الحقوق التي أوجبها الله تعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم اتباعه واتخاذه قدوة في جميع الأمور والاهتداء بهديه حيث الهدى والنور. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال تعالى: واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن الحقوق العظيمة له عليه الصلاة والسلام محبته أكثر من محبة الأهل والولد والوالد والناس أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. ومن ثواب محبته الاجتماع معه في الجنة بمنزلته، فقد سأله رجل عن الساعة فقال صلى الله عليه وسلم: ما أعددت لها؟ قال: يا رسول الله، ما أعددت لها كبير صلاة ولا صيام ولا صدقة، ولكني أحب الله ورسوله. فقال: فأنت مع من أحببت. والمحبة لا تكون بالادعاء بل بصدق الطاعة وحسن الاقتداء. ومن حقوق نبينا صلى الله عليه وسلم علينا وجوب احترامه وتوقيره ونصرته. فقال تعالى: لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه.
ومن حقوقه صلى الله عليه وسلم ألا نسرع في أمر قبله، بل نكون معه تبعا له في جميع الأمر. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. ومن حقوق نبينا عليه الصلاة والسلام حفظ مكانته وتعظيم نهيه وأمره وتقديمه على النفس وعلى كل أحد. قال تعالى: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. وحرمة النبي صلى الله عليه وسلم وتوقيره بعد مماته واجب كوجوب حال حياته، وذلك عند ذكر حديثه وسنته وسماع اسمه وسيرته، وعند تعلم سنته صلوات الله وسلامه عليه. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المؤمنون، ومن حقوق نبينا صلى الله عليه وسلم اعتقاد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومات وقد ترك على البياض لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد شهد الله تعالى لنبيه بذلك فقال سبحانه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فإنه لا يكمل الدين إلا بكمال الإبلاغ منه صلى الله عليه وسلم، فلما أخبر الله بإكمال الدين فهي شهادة منه سبحانه بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة. فمن اعتقد خلاف ذلك وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم مات قبل أن يبلغ الرسالة أو تركنا بلا محجة أو بلا بيان أو بلا دستور فقد أعظم الفرية وجاء بأمر عظيم جلل، وكذب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وكذب الصحابة أجمعين، فعليه من الله ما يستحق. ومن حقوق نبينا صلى الله عليه وسلم علينا الصلاة والسلام عليه في كل وقت وحين، وتتأكد عند ذكر اسمه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي عليه. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا غدقا نافعا غير ضار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.